عرضت في محافظة كركوك وبدعم من جمعية الأمل العراقية مسرحية حول ظاهرة زواج القاصرين والقاصرات ضمن مشروع المجتمعات المسالمة وبحضور جمع من أهالي المحافظة. أنا كإنسانة عايشة بهذا المجتمع، فأعرف المشاكل اللي موجودة، ومن أكثر مشكلة موجودة بالمجتمع هي زواج القاصرات، أي زواج الأطفال. فإحنا مسرحيتنا تتحدث عن اللي هي بعنوان طفلة لا زوجة، تتحدث عن زواج القاصرات، زواج الفتاة أو الطفلة قبل عمر ال 18 سنة. وهذا الشيء شائع بصورة كلش كبيرة بسبب عدم محاسبة يعني القانون ما يحاسب على هذا الشيء، وعدم الرقابة، وعدم يعني الأهل ما يفهمون إنه هذا الشيء مهم للطفلة، إنه هي تدرس ما تتزوج من البداية، لأنه هي طفلة ما تقدر تكون عائلة لا صحيا زين إلها، ولا يعني لا صحيا ولا نفسيا، نفسيتها ما تقدر تكون عائلة أو تكون أماية وتوجه وتربي، لأنه هي محتاجة إلى تربية. أعضاء من جمعية الأمل ومشاركون في المسرحية أكدوا في تصريحات لفضائية كركوك إن ظاهرة زواج القاصرات تعد من أكثر المشاكل الموجودة التي يعاني منها المجتمع. احنا مستمرين بتوعية أكبر عدد من الناس حول ظاهرة زواج القاصرات ومدى تأثيره على المجتمع والأسرة بصورة خاصة. احنا كجمعية الأمل بدنا ننطي توعية للناس، نزور البيوت ونشوف ظاهرة زواج القاصرات بهالفترة كل الزايدة، خاصة بالسنوات الأخيرة 2020 من صارت سالفة كورونا ولحد هسه. أغلب الناس ما يعرفون، يقولون ماكو زواج قاصرات، بس احنا بدنا نشوف، احنا بدنا نطلع للبيوت، بدنا نشوف هاي الظاهرة كلش متفشي، يعني كلش موجود بين الناس. فأملنا أنه نقضي على هيك ظواهر حتى نكون بيئة وأسرة سليمة تحمي الأشخاص وتحمي أحلامهم وطموحاتهم، ما تقضي عليها. المبادرة اللي وافقوا عليها هي تختص بموضوع زواج القاصرات اللي دا يمر بها حاليا المجتمعات تحديدا. فمثل ما قلت لك، البنت بعمر مبكر تشتمل بالعادات والتقاليد والشيوخ السابقة والأجدادنا، فيهتمون بالأمور بالعادات والتقاليد. سبب تراك الدراسة، انه سبب عادات وتقاليد انه ما راح تكملين دراسه، تبقين بالبيت، انت تتزوجين عندك اطفال وهاي تبقين بالبيت. بعمر مبكر بعمر ال 14 راح تتزوج، راح تصير مشاكل، تتطلق البنت. هاي مشكله من الف مشكله راح احكي لك اياها. مجبوره على هذا الشيء، البنت موافقه من ابوها، لان ابوها راح يجي عليها هاي عاداتنا وتقاليدنا لازم تمشين عليها، ومتخالفين بالموضوع ابد، فمجبور راح توافق. ظاهرة زواج القاصرات من شأنها أن تزيد من حالات الطلاق والانفصال وفق إحصائيات كبيرة في المحاكم العراقية، في ظل عدم وجود رقابة أو محاسبة للحد من هذه الظاهرة.